السلام عليكم متابعين هدهد للطبخ. اليوم نسوي صاج بس على طريقتي. طبعا مقاديره متكونة من دجاج، هذا مسلوق وكامل وفلسته وقليت وياه بتيتا أصابع، وراح أخلي وياه اليوم جبن موزاريلا، والصلصة مالته متكونة من مايونيز وكاتشب وروبة. الخبز اللي راح استعمله اما خبز بيت او خبز فرن، راح اخليه على هذا الوجه واخلي كمية من الصلصة امسح بيها الخبزة كلها. هسه بعد ما دهنتها بالصلصة خلي كمية من البوتيتا. بعد ما ضفت البوتيتا هسه اضيف الدجاج. بعد ما كملت الدجاج هسه نضيف الجبن. هسه بعد ما خليت الجبن هسه احاول اضغط عليها والفها بقوة عمود لا تنفتح عندي. وهنا بعد ما كملتها لف هسه اخذها واضغطها بجهاز الصاج، او اللي ما عنده يكبسها مثلا بطاوة، او اذا يقدر مثلا بالفرن على السيباية ويخلي فوقها هم سيباية ويشعل النار الفوق والجوا بآن واحد. وهذا شكله النهائي مثل ما تشوفون، نفس الصاج الجاهز، ما يفرق عنا اي شي. الف عافية علينا وعليكم، مع السلامة.